السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هاد لا سيونس غادي نحاولو نشوفو سيجي نيميرو 2. دونك نشوفو لي تيب دي سيركوي بنوماتيك. دونك نقراو سيجي ان فيران دوبل ايفي بورت لي كاركتيرستيك سويفون. لا بريسيون بي تساوي 7 بار، ان بيستون دو ديامتر 32 ملم et la tige de diamètre 12 ملم et la course 200 ملم. Donc la vitesse de sortie de la tige c'est 0.1 mètre par seconde et j'ai la pesanteur 1 ديكانيوتن sur le kilogramme. Donc هذه هي شدة الثقالة قريتوها في البكالوريا. دونك نبداو على بركة الله لا كوريكسيون. دونك قالك calculer, نبداو بلا question numéro 1. Calculer la force de poussée FP. Donc F de poussée حنا كنعرفو une formule générale اللي هي la formule de la force. Donc la formule قريتو في البكالوريا F تساوي P fois S. Donc c'est la formule générale de la force. دونك الوغ شنو هي لا فورس؟ الوحدة ديال لا فورس كتكون الا كانت باغ اكزومبل الوحدة ديال لا فورس بالنيوتن راه غتكون لا بريسيون بالباسكال، و راه غتكون لا سيرفاس بالمتر او كاري. دونك حنا باش نخرجوا لا فورس بالنيوتن خاصنا لا بريسيون تكون بالباسكال و لا سيرفاس بالمتر او كاري. دونك حنا كنعرفوا باللي واحد هنا عاطيك بالديكا نيوتن، دونك خاصك تحولها لنيوتن على كيلوغرام. عاطيك بالديكا نيوتن صيغ الكيلوغرام خاصك تحولها نيوتن، دونك الديكا نيوتن خاصك تحولها لنيوتن. دونك حنا كنعرفوا واحد نيوتن واحد ديكا نيوتن شحال كيساوي؟ هي 10 نيوتن. وكنعرفوا واحد بار راه هي 10 أس 5 باسكال. وكنعرفوا بلي 1 مليمتر كتساوي هي 10 أس ناقص 3 متر. دونك هادشي هو اللي غادي نحتاجو هنايا. الوغ ملي يقولك كالكيلي لا فورس دو بوسي، دونك هي كتساوي لا بريسيون فوا لا سيرفاس دو بوسي. دونك عندنا هنا ميم بريسيون، كتبقى ميم بريسيون، عقل عليها كتبقى هنا ميم بريسيون. ولكن ملي يقول كالكيلي لا فورس دو بوسي عرف راه غتكون معها لا سيرفاس دو بوسي. دونك لا بريسيون فوا لا سيرفاس دو بوسي كتساوي لا فورس دو بوسي. دونك هي لا بريسيون، دونك لا سيرفاس دو بوسي هي لا سيرفاس دو ديامتر الكبير، عقل عليها. دونك لا سيرفاس ديال الديامتر الكبير. دونك لا سيرفاس دو بوسي هي لا سيرفاس ديال الديامتر الكبير، و لا سيرفاس دو تراكسيون او بيان دو تيرون هي لا سيرفاس ديال الديامتر الكبير ناقص لا سيرفاس ديال الديامتر الصغير. دونك لا سيرفاس كنعرفو هنا لا غولاسيون هي بي في ار او كاري، دونك ار بي. دونك حنا كنعرفو لو ديامتر، حنا هما عاطينا لو ديامتر، ولكن حنايا عارفين في لا فورميل كنخدمو بالرايون الشعاع. دونك كاينه واحد العلاقه ما بين لو ديامتر والشعاع. لو ديامتر كيكون هو القطر ديال الدائره دي، نسموه دي. دونك الرايون كيكون هو الشعاع ديال الدائره. دونك شنو العلاقه ما بين دي و ار؟ دونك ار كتساوي دي على جوج. دونك الا رفعناها او كاري غنرفعو هادي او كاري كتساوي قد دي او كاري سيغ 4. دونك دي او كاري سيغ 4. دونك
نطبقوه هنا في لا فورميل بي فوا بي فوا سير 4 فوا دي او كاري. دونك شنو هنا ديامتر دو بوسي. كما قلنا حنا الديامتر دو بوسي هو الديامتر الكبير. دونك هي بي فوا ار فوا دي بي او كاري. عفوا ندير دابا لابليكاسيون نيميريك. دونك عاطينا هنا في لا فورس دو بوسي عاطيك لا بريسيون. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك عاطيك لا بريسيون سي 7 بار. وقلنا حنايا بغينا لا فورس بالنيوتن. دونك 7 بار خصنا نحولوها لباسكال. واش قلنا هنايا؟ قلنا بلي واحد بار كيساوي 10 أس 5 باسكال. دونك 7 بار هي 7 في 10 أس 5 باسكال. دونك هي فوا بي سير 4 فوا. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ غنشوفو الديامتر الكبير. دونك لو ديامتر دو بوسي هو الديامتر الكبير فقط 32. دونك 32 مليمتر. دونك خاصنا حنا نحولوها للمتر باش نديروها او كاري. دونك هي في 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 3. دونك نديرو او كاري. دونك إلا حسبنا هادي غادي تخرج 562 فاصلة 97 نيوتن. دونك تأكدوا بالكالكيلاتريس. Voilà, on passe vers la question numéro 2. Donc la question numéro 2 كتقول لك calculer la force de tirant ou bien de traction. Donc شفنا la force de poussée دابا نشوفو la force de tirant. Donc كنعرفو حنايا دونك كفكرة راه لا فورميل جينيرال كتبقى ميم فورميل. دونك هنايا لا فورس دو تيرون راه هي بي فوا اس دو تيرون. دونك اش كتساوي؟ هي بي فوا بي سير 4 فوا دي دو تيرون او كاري. دونك درناها ديريكت. دونك هاد لو باساج من هنايا لهنايا راه ديجا درنا عليه ديمونستراسيون. دونك باش ندوزو من هنا لهنا دونك راه ديجا درنا ديمونستراسيون. دونك هنايا لا فورميل. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك. ولكن قبل ما نديرو لابليكاسيون نيميريك خاصك تعرف بلي بي فوا ار او كاري. هنا غنديرو واحد المعقوفتين ولا بين قوسين. دونك غادي نديرو انتر بارونتيز غنديرو لو ديامتر الكبير ناقص لو ديامتر الصغير او كاري. دونك هنايا فيت اتونسيون قلنا هادي سي لو ديامتر دو تيرون. دونك هادو بجوج كيتسمى لو ديامتر دو تيرون دي دو تي او كاري. دونك هنايا غادي نحاولو نديرو هاد لابليكاسيون نيميريك. دونك الغولاسيون ديال شحال كتساوي هاد لا بريسيون قلنا هي 7 بار. ولكن خصنا نحولوها لباسكال باش نخدمو اف بالنيوتن. دونك غنضربو في 10 أس 5 فوا بي سير 4 عامل لي. دونك هنايا قلنا الديامتر الكبير هو 32 مليمتر. دونك مليمتر باش نحولوها لمتر هي تنضربو في 10 أس ناقص 3. دونك هنايا هي 32 في 10 أس ناقص 3 ناقص 12 في 10 أس ناقص 3. كاين اللي غايقول لي منين جات 12 راه هو الديامتر الصغير. دونك هنايا نسينا واحد الحاجة اللي هي ضرورية. دونك نسينا ما درناش او كاري. دونك راه ضرورية الا ما درتش او كاري راه عندك خاطئ. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك. الا درنا لابليكاسيون نيميريك غتخرج هي 400
83 فاصلة 805 نيوتن. دونك ما تنسوش الوحدة راها ضرورية. دونك l'unité est très important. ما تنسوش هاد الوحدة. دونك لا فورس راها بالنيوتن. Voilà, on passe vers la question numéro 3. La question numéro 3, calculer la masse maximale qui peut pousser par ce viré. Alors, باش نكالكولو la masse maximale كنعرفو حنايا une formule générale اللي هي la force كتساوي la masse fois شدة الثقالة. دونك هذه قريناها في الباكالوريا. دونك هنايا قالك هذه قرينا في الباكالوريا. دونك هذه خصكم تكونوا عاقلين عليها. من بعد قال لك كالكيلي عفوا قال كالكيلي لا فورس. دونك لا فورس دو بوسي قال كالكيلي لا ماس كي بو بوسي باغ سو فيرين. دونك هنايا غتكون لا فورس دو بوسي. دونك لا ماس ماكسيمال فوا الشدة ديال الثقالة. دونك نجبدو هنايا لا ماس ماكسيمال هي لا فورس دو بوسي سيغ على شدة الثقالة. دونك هي لا ماس ماكسيمال كتساوي لا فورس دو بوسي سيغ جي. دونك ديجا حنا كالكيلينا لا فورس دو بوسي هي 562.97 562.97 على شدة الثقالة. قلنا خاصها تكون بالنيوتن باش نخرجو لا ماس بالكيلوغرام. دونك هنايا واحد ديكانيوتن قلنا باش نحولو النيوتن كنضربو في 10. دونك هي 10 نيوتن. دونك إلا حسبنا هادي إلا حسبناها غادي تخرج 56.297 كيلوغرام. ما تنسوش الوحدة راها ضرورية. دونك لا ماس ماكسيمال كتساوي 56.297 كيلوغرام. Donc voilà, on passe vers la question numéro 4. Donc la question numéro 4, calculer le temps nécessaire pour pousser cette charge. Donc كنعرفو حنا une formule générale ديال la vitesse. لا فيتيس لينيير او بيان السرعه الخطيه قريتوها في هي في السنه الثانيه بكالوريا. دونك في تساوي دي سيغ تي. دونك هنايا هادي سي تي فورميل جينيرال دو لا فيتيس لينيير. خاصكم تكونوا عاقلين عليها ولا عارفينها. دونك فوالا هادو لي فورميل راهم تري امبورطون. كاع اللي كندير ليهم اللي كندور عليهم هادو راه تري امبورطون. فوالا اون باس. دونك هنايا قالك عاطينك في لي دوني لا كورس. لا كورس راه هو دونك هو لا لونغور طول باش كيخرج لو فيغان. دونك اللي كيخرج به لا تيج. دونك هنايا راه هاد دي راه هو لا كورس. دونك راه هو الطول اللي كيخرج به لو فيغان. دونك غنديرو في تساوي سي سيغ تي. دونك إلا بغينا لو طون دو بوسي. دونك لا فيتيس شنو غتكون؟ لا فيتيس دو سورتي. دونك إلا درنا لو طون دو تراكسيون او بيان دو تيرون خاصها تكون لا فيتيس هنا دونطري. دونك باش نخرجو لو طون تي بي غنديرو العلاقة الثلاثية هي واحد فوق سي سيغ في. دونك هي سي سيغ في اس في دو سورتي. دونك إلا بغينا لو طون دو بوسي خاصنا نخرجوه في دو سورتي. إلا بغينا لو طون دو تيرون خاصنا نخرجوه في دونطري لا فيتيس دونطري. دونك هنايا سي 200 ملم باش نحولوها للمتر غتخرج لنا هي 0.2 بلا ما نبقاو نكتبو فيها. دونك لا فيتيس هي 0.1. الوغ لا ريزلتا سي 2 سكوند. دونك
le temps le temps de pousser il y a 12 secondes. Donc voilà que nous avons le sujet numéro 2. Donc on passe vers le sujet de choix.